من صحنين متبل مع الحمص. لك يسلم هالايدين يا رب. تعالوا نطلع برا اخذ عصير ليمون. عملت ريتشارد نقانق، والله انا مالي صاحبه مع النقانق، بس اشتهيت عليهم. يلا يا عم رح قطع، بس هلا بلش بالشوي. ريحته للنقانق بتشهي. ناخذ شوية ليمون. تعي ماما اطلعي معي لبرا، ندوق ندوق النقانق برا. تعي تعي دوقي النقانق هيك يعني على السريع. عرفتوا؟ تحبوا النقانق ولا لا؟ انا والله التبله اللي خلتني جيت. انا جيت، انا جيتك. يلا حبيبتي روحي اعملي سبحتك لشوف. وانا حضرت هون الجرجيرات، عنا هون السماق، ضروري نكتر السماق. ايه دانا يا عمري. نعم بالبحر. دانا I'm call you. تعالي يا عزيزتي call you. كلمي ماما. في شوية ملح. ولينا انا طلعت لعند ريتشو، هو كان جايب لي اللقمة وانا بايدي الليمون. كثير طيبين. ماني وينكم؟ انا صح كنت جوعانة بس شبعت. مالو لريتشو شبعت لينتفني هلا. انا كثير جوعانة. okay في عنا هون زيت زيتون. عشان بدي كتر زيت زيتون مو مشان ريتشو. ليمون. اسم الله لك هون. يا عيني عليكي. ليمون. عشان ما حمضوا كتير كمان. عشان يفتحون. هلا بقى نتبله هيك. يا سلام. لو الجرجيرات ما طلعوا كتير، ليش هيك؟ عن جد ما طلعوا كتير. يا رب ما يكون البصل كتير عليهم، لأنه أنا ما بحب البصل يكون كتير. هيدا أنا اجتني. ها عيوني، بدك كمان؟ الولاد شبعوا، جوعانين يعني، منيح حطيت لهم ياكلوا. دانا هذا كل الجرجير يا روحي؟ هذا كل الجرجير؟ اي جرجير؟ هذا كله عملتوه يعني، قصدي انه ايه ايه نظفتوه؟ كله كله انا وماما سوينا. الجرجير ما فيه روح، يعني ما بيطلع منه كمية. الأسبوع الماضي عملت أكثر. أتوقع حاجته هيك تتبيل، بس ندوق مشان نشوف إذا ناقصه شي. هو ده، ما كنت له حمض. يا عيني. دانا حبيبي جيبي لي صحن تاني للجرجير، انا اموت اثنيناتهم بحط عليهم جوز. بحب هدول البيض تبعوت رمضان. دانا الصغير الصغير هيك تبعوت السلطات، عرفتيهم؟ وهيك بس في عندي رمان، ما بعرف اذا ضامن. هذا اول صحن بحط له هيك بس، شوفوا بس بندورة. أنا هيك. يلا دندونتي. حبيبي okay. قلبي مدام، شوف شو انكسر ولا عم طلع مدام. شو صار دانا؟ تعال نشوف شو صار؟ شو صار حبيبي؟ سند هاي وعم شوف سند وامن لي. عادي خلص هي انكسرت فداكي. شوفك ليه مسكتي راسك؟ انا قلبي هنا. okay ما صار شي، انكسرت بدية هيك. روكسي شو عم بياكل؟ مار لبن لبن. كب اللبن. okay ما بأثر، خلص صار اللي صار. لبن شو عم ياكل عادي. بعدين هوفر هذا بس بينظف لك قبل ما تنظفي انت. روكسي مبسوط. okay اعطيني من هذا. هاي من هاي مدام. هذا ما بأثر، انا بحط له شيء. اعطيني هذا الصحن. هاي؟ ايه ايه اعطيني اياه. ايدي شو اسمه؟ هاي دول اثنين صح؟ بتعرفي شو رح اخذ هذا. فيها خلص. لا لا هذا منيح خلص، ما صار شيء. الزبدية الصغيرة تبعت هاي انكسرت. انا هيك هيك اساسا ال stand ما عم بستخدمه كثير لانه ثقيل وبيوقع، بتحسوا بده يتكسر معكم الغرض. انا ما عندي استخدمته، ما القصة. هون هي الجرجير مع الجوز. بحب اعمل اثنين، هذيك المرة ما حطيت مع على اثنين جوز. ها عيوني شو طلع؟ هذا الجرجير صار جاهز. هون جوز مع البندورة، وهي بندورة. هيك انا كثير بحب، اكثر شيء بحبها مع البندورة مع الجوز مع كثير يعني، فاللي بحب اختياري. بس اذا عندكم رمان رشوا هيك رشه، اوه غير شكل بتطلع.